المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فحياكم الله جميعا ومرحبا بكم إلى هذه المجالس التي نتدارس فيها فقه المذاهب الأربعة في أخصر مختصراتها. الآن إلى بداية المجلس الثاني، فليبدأ القارئ الشيخ عبد الله الغامدي جزاه الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم لنا وشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في زكاة الماشية وزكاة الإبل والبقر والغنم فريضة، ولا زكاة من الإبل في أقل من خمس ذود، وهي 5 من الإبل، فيها شاة جذعة أو ثنية من جود غنم أهل ذلك البلد من ضأن أو معز إلى 9، ثم في العشر شاتان إلى 14، ثم في العشر شاتان إلى 14، ثم في 15 3 شياه إلى 19، فإذا كانت 20 ف4 شياه إلى 24، ثم في 25 بنت مخاض وهي بنت سنتين، فإن لم تكن فيها فابن لبون ذكر إلى 35، ثم في 36 بنت لبون وهي بنت 3 سنين إلى 45، ثم في 46 حقة وهي التي يصدر على ظهرها الحمل ويطرقها الفحم، وهي بنت 4 سنين إلى 60، ثم في 61 جذعة وهي بنت 5 سنين إلى 75، ثم في 76 بنت لبون إلى 90، ثم في 91 حقتان إلى 20 و100، فما زاد على ذلك ففي كل 50 حقة، وفي كل 40 بنت لبون. ولا زكاة من البقر في أقل من 30، فإذا بلغتها ففيها تبيع 20 جذع قد أوفى سنتين، ثم كذلك حتى تبلغ 40 فيكون فيها مسنة ولا تؤخذ إلا أنثى، وهي بنت 4 سنين وهي ثنية، فما زاد ففي كل 40 مسنة، وفي كل 30 تبيع. ولا زكاة في الغنم حتى تبلغ 40 شاة، فإذا بلغتها ففيها شاة جذعة أو ثنية إلى 20 و100، فإذا بلغت 21 و100 ففيها شاتان إلى 200 شاة، فإذا زادت واحدة ففيها 3 شياه إلى 300، فما زاد ففي كل 100 شاة. ولا زكاة في الأوقاص، وهي ما بين الفريضتين من كل الأنعام، ويجمع الضأن والمعز في زكاة، والجواميس والبقر والبخت والعظام وكل خليطين فإنهما يترادان. بخت لعلها الجمال ذوات السنامين، البخت نعم. وكل خليطين فإنهما يترادان بينهما بالسوية. ولا زكاة على من لم تبلغ حصته عن الزكاة، ولا يفرق بين مجتمع، ولا يجمع بين متفرق خشية الصدقة، وذلك إذا قرب الحول، فإذا كان ينقص أداؤهما بافتراقهما أو باجتماعهما أخذ بما كان عليه قبل ذلك. ولا تؤخذ بالصدقة السخلة وتعد على رب الغنم، ولا تؤخذ العجاجيل في البقر، ولا الفرسان في الإبل وتعد عليهم، ولا يؤخذ قيس ولا هدي
سياسية والزاد المبلغ إلى مكة والقوة على الوصول إلى مكة إما راكبا أو ماشيا مع صحبة البدن وإنما يؤمر أن يحرم من الميقات وميقات أهل الشام ومصر والمغرب والجحفة فإن مروا بالمدينة فالأفضل لهم أن يحرموا من ميقات أهلها من الحليفة وميقات أهل العراق ذات عرق وأهل اليمن يمن وأهل نجد من قبل ومن مر من هؤلاء بالمدينة فواجب عليه أن يحرم من حق من الحليفة إذ لا يتعداه إلى ميقاتنا ويحرم الحاج وهو معتدل بإثر صلاة فريضة أو نافلة فيقول لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك وينوي ما أراد من حج أو عمرة ويؤمر أن يغتسل عند الحرام قبل أن يحرم ويتجرد من مخيط الثياب ويستحب له أن يغتسل لدخول مكة ولا يزال يلبي والصلوات وعند كل شهر وعند ملاقاة الرفاق وليس عليه كثرة الإلحاح بذلك فإذا دخل مكة أمسك عن التلبية حتى يطوف ويسعى ثم يعاني حتى تزول الشمس من يوم عرفة ويروح إلى مصلاها ويستحب أن يدخل مكة من كداء الثمانية التي بأعلى مكة وإذا خرج من كدا وإن لم يفعل في وجهه فلا حرج قال فإذا دخل مكة فليدخل المسجد الحرام ومستحسن أن يدخل من باب بني شيبة فيستلم الحجر الأسود بفيه إن قدر وإلا وضع يده عليه ثم وضعها على فيه من غير تقدير ثم يطوف والبيت عن يساره والبيت على يساره 7 أطواف 3 خببا ثم 4 مشاء ويستلم كل ما مر به كما ذكرنا ويكبر ولا يستلم كل اليماني يلبي فيه ولكن يليه ثم يضعها على فيه من غير تقدير فإذا تم الطواف ركع عند المقام ركعتين ثم استلم الحجر إن قدر ثم يخرج إلى الصفا فيقف عليه للدعاء ثم يسعى إلى المروة ويخطب في بطن المسجد فإذا أتى المروة وقف عليها للدعاء ثم يسعى إلى الصفا يفعل ذلك 7 مرات فيقف بذلك 4 وقفات على الصفا و4 على المروة ثم يخرج يوم التربية إلى منى فيصلي بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والصبح ثم يمضي إلى عرفات ولا يدع التربية في هذا كله حتى تزول الشمس من يوم عرفة ويروح إلى مصلاها وليذكر قبل الرواحي فيجمع بين الظهر والعصر مع الإمام ثم يروح معه إلى موضع عرفة فيقف معه إلى غروب الشمس ثم يدفع بدفعه إلى المزدلفة فيصلي معه بالمزدلفة بالمغرب والعشاء والصبح ثم يقف معه بالمشعر الحرام يومئذ ثم يدفع بقرب طلوع الشمس إلى منى ويحرك دابته ببطن محسن فإذا وصل إلى منى رمى جمرة العقبة ب7 حصيات مثل حصى الخذف ويكبر مع كل حصاة ثم يلحق إن كان معه هدي ثم يحلق ثم يأتي البيت فيفيض ويطوف 7 ويركع ثم يقيم بمنى 3 أيام فإذا زالت الشمس من كل يوم منها الجمرة التي تلي منها ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة ثم يرمي جمرتين كل جمرة بمثل ذلك ويكبر مع كل حصاة ويقف للدعاء بإثر الرمي في الجمرة الأولى والثانية ولا يكبر بجمرة العقبة
وعند ذلك صيام من يصوم عن كل مد يوما ولكسر المد يوما كاملا. والعمرة سنة مؤكدة مرة في العمر، ويستحب لمن انصرف من مكة بالحج أو عمرة أن يقول آيون تائب عابد ربنا حامد صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. باب في الضحايا والذبائح والعقيقة والصيد والختان وما يحرم من الأطعمة والأشربة. والضحية سنة واجبة على من استطاعها، وأقل ما يجب فيها من الأسنان الجذع من الضأن وهو ابن سنة، وقيل ابن 8 أشهر، وقيل ابن 10 أشهر، والثني من المعز وهو ما أنفى سنة ودخل بالثانية. ولا يجزء في الضحايا من المعز والبقر والإبل إلا الثني، والثني من البقر ما دخل في السنة، والثني من البقر ما دخل في السنة الرابعة، والثني من الإبل ابن 6 سنين. وفعول الظاهر في الضحايا أفضل من خصيانها، وخصيانها أفضل من إناثها، وإناثها أفضل من ذكور المعز ومن إناثها، وفعول المعز أفضل من إناثها، وإناث المعز أفضل من الإبل والبقر في الضحايا. وأما في الهدايا فالإبل أفضل في البقر، فالإبل أفضل ثم البقر ثم الضأن ثم المعز، ولا يجوز في شيء من ذلك حمراء ولا مريضة ولا العرجاء البين ولا العمار ولا العجفاء التي لا شحم فيها ويتقى فيها العين كله، ولا المشقوقة الأذن إلا أن يكون يسرا. وكذلك القطع ومقصرة القطع إن كان يبني فلا يجوز، وإن لم يبني فذلك جائز. ولين الرجل ذبح ضحيته بيده بعد ذبحه، ولين الرجل ذبح ضحيته بيده بعد ذبح الإمام أو نحره يوم النحر ضحوة. ومن ذبح قبل أن يذبح الإمام أو ينحر أعاد ضحيته. ومن لا إمام له فليتحرى صلاة أقرب الأئمة إليه وذبحه. ومن ضحى بليل أو أهدى لم يجزه. وأيام النحر 3 يذبح فيها أو ينحر إلى غروب الشمس من آخرها، وأفضل أيام النحر أولها. ومن فاته الذبح في اليوم الأول إلى الزوال فقد قال بعض أهل العلم يستحب له أن يصل إلى ضحى اليوم الثاني، ولا يباع شيء من الأضحية جلد ولا غيره. وتوجه الذبيحة عند الذبح إلى القبلة، وليقل الذابح بسم الله والله أكبر. وإن زاد في الضحية ربنا تقبل منا فلا بأس بذلك. ومن نسي التسمية في ذبح أضحية أو غيرها فإنها تقبل، وإن تعمد ترك التسمية لم تقبل. وكذلك عند غسل الجوارح على الصيد ولا يباع من الأضحية والعقيقة والنسك لحم ولا جلد ولا ودك ولا عصب ولا غير ذلك. ويأكل الرجل من ضحيته ويتصدق منها أفضل له وليس بواجب عليه. ولا يأكل من فدية الأذى وجزاء الصيد ونذر المساكين وما عظم من هدي التطوع قبل محله. ويأكل مما سوى ذلك إن شاء. والزكاة قطع الحكوم والأولاد، ولا يجزي أقل من ذلك ويرفع يده بعد قطع بعض ذلك ثم أعاد يده فأجهز فلا تؤكل. وإن تمادى حتى قطع الرأس أسفاء ولتؤكل. ومن ذبح من القطع لم تؤكل. والبقر تذبح فإن نحرت أكلت، والإبل تنحر فإن ذبحت لم تؤكل. وقد اختلف في أكلها. والغنم تذبح فإن نحرت لم تؤكل، وقد اختلف أيضا في ذلك. وزكاة ما في البطن زكاة أمه إذا تم خلقه ونبت شعره، والمنخنقة بحب ونحوه، والمنبوذة بعصا وشبهها، والمتردية والنطيحة وأكلة السبع إن بلغ ذلك منها في هذه الوجوه مبلغا لا تعيش معه لم تؤكل بزكاة. ولا بأس بالمضطر أن يأكل الميتة ويشبع ويتزود، فإن استغنى عنها طرحها. ولا بأس بالانتفاع بجلدها إذا كبر ولا يصلى عليه ولا يباع. ولا بأس بالصلاة على جنود السباع إذا بقيت وغيرها. وينتفع بصوف الميتة وشعرها وما ينزع منها في حال الحياة. وأحب إلينا أن يغسل ولا ينتفع بريشها ولا بقرنها وأظلافها وأنيابها. وكره الانتفاع بأنياب الفيل، وقد اختلف في ذلك. وما ماتت فيه ثمرة من سمن أو زيت أو عسل دائم كره ولم يؤكل. ولا بأس أن يستصبح بالزيت وشبهه في غير المسائل وليتحفظ منه. وإن كان جامدا طرحت وما حولها وأكل ما بقي. بالزيت المتنجس، ولا بأس أن يستصبح بالزيت المتنجس وشبهه. ولا بأس أن يتصبح بالزيت المتنجس وشبهه في غير المساجد وليتحفظ منه. وإن كان جامدا طرحت ما حولها وأكل ما بقي. قال سعود إلا أن يقول مقامها فيه فإنه يطرح كله. ولا بأس بطعام أهل الكتاب وذبائح وكلها أكل شحوم اليهود منهم من غير تحريم، ولا يؤكل ما ذكاه المجوسي. وما كان مما ليس فيه زكاة من طعامه فليس بحرام. والصيد لله مكروه والصيد لغير الله مباح. وكل ما قتله كلب
أدركته قبل إنفاذها لمقاتله قبل إنفاذها لم يؤكل إلا بذكاه. وكل ما صدته بسهمك أو رمحك فكله، فإن أدركت ذكاته فذكه، وإن فات بنفسه فكله إذا قتله سهمك ما لم يبت عنه. وقيل إنما ذلك فيما بات عنك مما قتلته الجوارح. وأما السهم يوجد في مقاتله فلا بأس بأكله، ولا تؤكل الإنسية بما يؤكل به الصيد. والعقيقة سنة مستحبة، ويعق عن المولود يوم سابعه بشاة مثل ما ذكرنا من سن الأضحية وصفتها. ولا يحسب بالسبعة الأيام اليوم الذي ولد فيه، وتذبح ضحوة ولا يمس الصبي بشيء من دمها، ويؤكل منها ويتصدق وتبصر عظامها. وإن حلق شعر رأس المولود وتصدق بوزنه من ذهب أو فضة فذلك مستحب حسن. وإن خلق رأسه بخلوق بدلا من الدم الذي كانت تفعله الجاهلية فلا بأس بذلك. والختان سنة في الذكور واجبة، والخفاض في النساء مكرمة. باب الجهاد. والجهاد فريضة يحمله بعض الناس عن بعض، وأحب إلينا أن لا يقاتل العدو حتى يدعو إلى دين الله حتى يدعوا إلى دين الله إلا أن يعاجلونا، فإما أن يسلموا وإما أن يؤدوا الجزية وإلا قتلوا، وإنما تقبل منهم الجزية إذا كانوا حيث تنالهم أحكامنا. فأما إن بعدوا منا فلا تقبل منهم الجزية إلا أن يرتحلوا إلى بلادنا وإلا قتلوا. والفرار من العدو من الكبائر إذا كانوا مثلي عدد المسلمين فأقل، فإن كانوا أكثر من ذلك فلا بأس بذلك. ويقاتل العدو مع كل بر وفاجر من المؤمن الغلاه، ولا بأس بقتل من أسر من الأعلاج، ولا يقتل أحد بعد أمان، ولا يغفر لهم بعهد، ولا يقتل النساء والصبيان، ويجتنب قتل الرهبان والأحبار إلا أن يقاتلوا. وكذلك المرأة تقتل إذا قاتلت. نعم، هذه قضايا وآداب الجهاد لا شك أنها من سنن النبي صلى الله عليه وسلم وسنن الخلفاء الراشدين. وقد زعم في هذا العصر أو زعمت بعض الطوائف أنها تتولى الجهاد في سبيل الله عز وجل، وتنكبت مثل هذه الآداب التي نص عليها النبي صلى الله عليه وسلم في غير ما حديث، وسار بها أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في معاركهم ومغازيهم في فتح فارس والروم. نعم. وكذلك المرأة تقتل إذا قاتلت، ويجوز أمانة المسلمين على بقيتهم. لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما وجد امرأة مقتولة قتلها خالد بن الوليد، قال: ما كانت هذه لتقاتل، فدل على أن التعليل أنه لا يقتل من النساء إلا من قاتل. وكذلك العباد والرهبان الذين وقفوا أنفسهم للعبادة وإن كانوا على ضلال، فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتالهم. نعم. وكذلك المرأة والصبي إذا عمل الأمام، وقيل إن أجاز ذلك الإمام جاز، وما غنم المسلمون بإيجاب. نعم، هنا أيضا ويجوز أمان أدنى المسلمين على بقيتهم. ما يوجد اليوم من التأشيرات الدخول للبلدان الإسلامية للكفار أيا كانوا، فإن هذا هو الأمان. وأنتم تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجير على المؤمنين أدناهم. والنبي صلى الله عليه وسلم عندما فتح مكة واستجار رجل بأم هاني، فأراد علي بن أبي طالب أن يقتله، فأتت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل، فقالت: إن ابن أمي يزعم أن سيقتل فلان ابن هبيرة، وإني قد أجرته يا رسول الله. قال: فإنا قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. هذه للأسف الشديد الذين استحلوا دماء الأعاجم من الروم وغيرهم من البلدان الشرقية الذين يفدون إلى هذه البلدان بحجة أنهم كفار محاربين، هذا لا يستند إلى دليل شرعي، بل إلى فقه سقيم، وإلى استحلال دماء معصومة قد عصمها الإسلام. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. أين البشر هؤلاء عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم؟ وأنتم تعلمون أن أول ما بدأ به في هذه البلاد المباركة هو تتبع هؤلاء الناس، ومنهم من قتل وذبح كذبح الشاه. ثم انتهى الأمر بهؤلاء الذين يزعمون الجهاد في سبيل الله، أن أصبح الرجل منهم يعدو على ابن عمه وعلى
والده وعلى أخيه فيقتله بحجة الجهاد في سبيل الله وأنه كافر. هؤلاء ما شموا رائحة العلم ولا شموا رائحة السنة ولا شموا رائحة منهج السلف. الله المستعان. هؤلاء ضيعوا دنياهم وأضاعوا آخرتهم، نسأل الله السلامة والعافية. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: بين يدي الساعة كثرة الهرج، اللي هو القتل الذي ترونه الآن، في حديث أبي هريرة وهو صحيح. قالوا: يا رسول الله، فإنا نقتل من الكفار اليوم كذا وكذا. قال: ليس بقتلكم الكفار ولكن قتل بعضكم بعضا. قالوا: يا رسول الله، أولنا عقول يومئذ؟ قال: إنها تسلب عقول أهل ذلك الزمان ويخلف هباء من الناس يحسبون أنهم على شيء وليسوا على شيء، حتى يعدو أحدهم على ابن عمه وعلى جاره فيقتله. كأن النبي صلى الله عليه وسلم يمثل واقع بعض الشباب هداهم الله الذين تنكبوا طريق أهل العلم وتنكبوا هدي السلف وزعموا أنهم يدافعون عن الأمة، ثم انطلقوا إلى المسلمين يقتلونهم ويحكمون عليهم بالردة وتركوا الكفار. فصدق عليهم قول النبي صلى الله عليه وسلم في أنهم يخرجون في آخر الزمان حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام، يعني ما في عقول، تدع الكافر وتدع المحارب وتقتل الإنسان المسلم المسالم إذا ما بايعك ولا رضي بمذهبك ومنهجك. نسأل الله السلامة والعافية. يعني رأيت أن البيان واجب في مثل هذا. نعم. وقيل إن جاز ذلك الإمام جاز وما غنم المسلمون بإيجاب فليأخذ الإمام خمسه ويقسم الأربعة الأخماس بين أهل الجيش، وقسم ذلك ببلد الحرب أولى، وإنما يخمس ويقسم الماء بفعله الخيل والركاب وما غنم بقتال، ولا بأس أن يؤكل من الغنيمة قبل أن يقسم الطعام والعلف لمن احتاج إلى ذلك، وإنما يقسم لمن حرم القتال أو تخلف عن القتال في شغل المسلمين من أجل جهادهم، ويقسم للمريض وللفرس الرخيص، ويسهم للفرس سهمان وسهم لراكبه، ولا يسهم لعبد ولا لامرأة ولا لصبي إلا أن يطيق الصبي الذي لم يحتل القتال، ويجيزه الإمام ويقاتل فيسلم له، ولا يسلم للأجل إلا أن يقاتل. ومن أسلم من العدو على شيء في يده من أموال المسلمين فهو له حلال، ومن اشترى شيئا من مال العدو لم يأخذه ربه إلا بالثمن، وما وقع في المقاصد منها فربه أحق به بالثمن، وما لم يقع في المقاصد فربه أحق به بلا ثمن، ولا نفل إلا من الخمس على الاجتهاد من الإمام، ولا يكون ذلك قبل القسم والسلب من النفل والرباط فيه والسلب من النفل والرباط فيه فرق كبير، وذلك بقدر كثرة خوف أهل ذلك الثغر وكثرة تحرزهم من عدوهم، ولا يؤسى بغير إذن الأبوين إلا أن يفجأ العدو مدينة قوم ويغيرون عليهم ففرق عليهم دفعهم، ولا يستأذن الأبوان في مثل هذا. باب في الإيمان والنور. ومن كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت، ويؤدب من حلف بطلاق أو عتاق ويلزمه ولا ثنيا ولا كفارة إلا في يمين الله عز وجل أو بشيء من أسمائه وصفاته، ومن استثنى فلا كفارة عليه إذا قصد الاستثناء وقال إن شاء الله ووصلها بيمينه قبل أن يصمت وإلا لم ينفعه ذلك. والأيمان بالله أربعة، فيمينان تكفران، وهو أن يحلف بالله إن فعلته أو يحلف لا يفعلن، ويمينان لا تكفران، إحداهما لغو اليمين وهو أن يحلف على شيء يظنه كذلك في يقينه ثم يتبين له خلاف فلا كفارة عليه ولا إثم، والأخرى الحالف متعمدا للكذب أو شاكا فهو آثم ولا تكفر ذلك الكفارة، وليجوز ذلك إلى الله سبحانه وتعالى. والكفارة إطعام 10 مساكين من المسلمين الأحرار مدا لكل مسكين بمد النبي صلى الله عليه وسلم، وأحب إلينا أن لو زاد على المد مثل ثلث مد أو نصف مد، وذلك بقدر ما يكون من وسط عيشه في غلاء أو رخص، ومن أخرج مدا على كل حال أجزاء، وإن كسره للرجل قميص وللمرأة قميص وخمار وعد رقبة مؤمنة، فإن لم يجد ذلك ولا إطعام فليصم 3 أيام يتابعون، فإن فرقهن أجزاء وله أن يكفر قبل الإنث أو بعده، وبعد الإنث أحب إلينا ومن نذر أن
فعلي نذر كذا وكذا لشيء يذكر من فعل البر من صلاة وصوم أو حج أو عمرة أو صدقة شيء سماه، فذلك يلزمه إن حنث كما يلزمه لو نذره مجردا من غير يمين. وإن لم يسمي لنذره مخرجا من الأعمال فعليه كفارة اليمين. ومن نذر معصية من قتل نفس أو شرب خمر أو شبهه أو ما ليس بطاعة ولا معصية فلا شيء عليه أن يستغفر الله. وإن حلف بالله ليفعل معصية فليكفر عن يمينه ولا يفعل ذلك. وإن تجرأ وفعل فهو آثم ولا كفارة عليه من يمينه. ومن قال علي عهد الله وميثاقه في يمينه فحنث فعليه كفارتان وليس على من وكل اليمين فقرها في شيء واحد غير كفارة واحدة. ومن قال أشركت بالله وهو يهودي أو نصراني إن فعل كذا فلا شيء عليه ولا يلزمه غير الاستغفار. ومن حرم على نفسه شيء ما أحله الله له فلا شيء عليه إلا بزوجته فإنها تحرم عليه إلا بعد زواج. ومن جعل ماله صدقة أو هديا إلا بعد زوج. ومن جعل ماله صدقة أو هديا أجزاءه ثلثه. ومن حلف بنحر ولده فإن ذكر مقام إبراهيم أهدى هديا يذبح بمكة وتجزئه شاة وإن لم يذكر المقام فلا شيء عليه. ومن حلف بالمشي إلى مكة فحنث عليه المشي من موضع حلفه فليمشي إن شاء في حج أو عمرة. فإن عجز عن المشي ركب ثم رجع ثم يرجع ثانية إن قدر فيمشي أماكن ركوبه. فإن علم أنه لا يقدر قعد وأهله. وقال عطاء لا يرجع ثانية وإن قدر ويجزئه الهدي. وإن كان صمورة جعل ذلك في العمرة فإذا رأى وسعى وقصر أحرم من مكة بفريضة وكان متمتعا. والحلاق بغير هذا أفضل. وإنما يستحب التقصير في هذا استباقا للشعر في الحج. ومن نذر مشى من المدينة أو إلى بيت المقدس أتاه مراكب إن والصلاة لمسجدهما وإلا فلا شيء عليه. وأما غير هذه الثلاثة مساجد فلا يأتيها ماشيا ولا راكبا لصلاة نذرها وليصلي بموضعه. ومن نذر رباطا بموضع من الثبور فذلك عليه أن يأتيه. باب في النكاح والطلاق والرجعة والطهار والولاء والنعام والخلع والرضاع. ولا نكاح إلا بولي وصداق وشاهدي عنه. فإن لم يشهدا في العقد فلا يبنى بها حتى يشهدا. وأقل الصداق ربع دينار. وللأبي نكاح ابنته البكر بغير إذنها وإن بلغت وإن شاء شهرها. وأما غير الأب في البكر وصي أو غيره فلا يزوجها حتى تبلغ وتأذن وإذنها صماتها. ولا يزوج الثيب أب ولا غيره إلا برضاها وتأذن بالقول. ولا تنكح المرأة إلا بإذن وليها أو ذي الرأي من أهلها كالرجل من عشيرتها أو السلطان. وقد اختلف في الدنية أن تولي أجنبيا. والابن أولى من الأب والأب أولى من الأخ ومن ضرب من العصبة أحر. وإن زوجها البعيد مضى ذلك. وللوصي أن يزوج الطفل في ولايته ولا يزوج الصغيرة إلا أن يأمره الأب بإنكاحها. وليس له الأرحام من الأولياء والأولياء من العصبة. ولا يخطب أحد على خطبة أخيه ولا يسلم على سمه وذلك إذا ركنا وتقاربا. ولا يجوز نكاح الشمار وهو البضع بالبضع. ولا نكاح بغير صداق ولا نكاح المتعة وهو النكاح إلى أجل. ولا النكاح في العدة ولا ما جر إلى قرار في عقد أو صداق ولا لما لا يجوز بيعه. وما فسد من النكاح لصداقه فسخ قبل البناء فإن دخل بها مضى وكان فيه صداق مثل. وما فسد من النكاح لعقده وفسخ بعد البناء ففيه مسمى وتقع به الحرمة كما تقع بالنكاح الصحيح. ولكن لا تحل به المطلقة ثلاثة ولا يحصل به الزوجان. وحرم الله سبحانه من النساء 7 بالقرابة و7 بالرضاع والصهر. فقال عز وجل
زوجة فأسلمت بعده مكانها كان زوجين، وإن تأخر ذلك فقد بانت منه. وإذا أسلم مشرك وعنده أكثر من 4 فليختر 4 ويفارق باقيهم. ومن لاعن زوجته لم تحل له أبدا. وكذلك الذي يتزوج المرأة في عدتها ويطأها في عدتها ولا نكاح لعبد ولا لأمة إلا أن يأذن السيد، ولا تعقد امرأة ولا عبد ولا من على غيره من إسلام نكاح امرأة. ولا يجوز أن يتزوج الرجل امرأة ليحلها لمن طلقها 3 ولا يحلها ذلك. ولا يجوز نكاح المحرم لنفسه ولا يعقد نكاحا لغيره. ولا يجوز نكاح المريض ويفسخ وإن بنى بها فلا الصداق في الثلث مبدأ ولا ميراث لها. ولو طلق الرجل امرأته لزمه ذلك وكان له الميراث بأمر مات في مرضه ذلك. ومن طلق امرأته 3 لم تحل له بملك ولا نكاح حتى تنكح زوجا غيره. وطلاق الثلاث بكلمة واحدة بدعة ويلزمه إن وقع طلاق السنة مباح، وهو أن يطلقها في قبر لم يقر لها فيه طلقة ولا يتبعها طلاقا حتى تنقضي العدة. وله الرجعة في التي تحل ما لم تدخل في الحلوة الثالثة في الحرة أو الثانية في الأمة، فإن كانت ممن لم تحل أو ممن قد يئست من المحيض طلقها متى شاء. وكذلك الحامل وترتجع الحامل ما لم تضع، والمعتدة بشهور ما لم تنقضي العدة والأقراء هي الأرقام. وينهى أن يطلق في الحل، فإن طلق لزمه ويجبر على الرجعة ما لم تنقضي العدة. والتي لم يدخل بها ويطلقها متى شاء. والواحدة تبينها والثلاث تحرمها إلا بعد زوج. ومن قال لزوجته أنت طالق فهي واحدة حتى ينوي أكثر من ذلك. والخلع طلقة لا رجعة فيها وإن لم يسمى طلاقا إذا أعطته شيئا فخلعها به من نفسه. ومن قال لزوجته أنت طالق البتة فهي 3 دخل بها أو لم يدخل. وإن قال برية أو خلية أو حرام أو حبلك على غالبك فهي 3 في التي دخل بها وينوى في التي لم يدخل بها. والمطلقة قبل البناء لها نصف الصداق إلا أن تعفو عنه هي إن كانت ثيبا، وإن كانت بكرا فذلك إلى أهلها. وكذلك السيد في أمته. ومن طلق فينبغي له أن يمتع ولا يجبر. والتي لم يمتع ولا يجبر. والتي لم يدخل بها وقد فرض لها فلا متعة لها ولا للمخترعة. وإن مات عن التي لم يفرض لها ولم يدن بها فلها الميراث ولا صداق لها. ولو دخل بها كان لها صداق مثله إن لم تكن رضيت بشيء معلوم. وترد المرأة من الجنون والجذام والبرص وداء الفرج فإن دخل بها ولم يعلم ودى صداقها ورجع به على أبيها. وكذلك إن زوجها أخوها. وإن زوجها ولي ليس بقريب القرابة فلا شيء عليه. ولا يكون لها إلا ربع دينار. ويؤخر المعترض سنة فإن وطئ وإلا فرق بينهما إن شاء. والمفروض يضرب له أجل 4 سنين من يوم ترفع ذلك وينتهي الكشف عنه، ثم تعتد كعدة الميت ثم تتزوج إن شاءت. ولا يورث ماله حتى يأتي عليه من الزمان ما لا يعيش إلى مثله. ولا تقبل المرأة في عدتها. ولا بأس بالتعريف بالقول المعروف. ومن نكح بكرا فله أن يقيم عندها 7 دون سائر نسائه، وفي الثيب 3 أيام. ولا يجمع بين الأختين في ملك اليمين في الوطء، فإن شاء وطئ الأخرى فإن شاء وطئ الأخرى فليحرم عليه فرج الأولى ببيع أو كتابة أو عتق وشبهه مما تحرم به. ومن وطئ أمة بملك لم تحل له أمها ولا الأخرى وتحرم على آبائه وأبنائه كتحريم النكاح. والطلاق بيد العبد دون السيد. ولا طلاق لصبي. والمملكة والمخيرة لهما أن يقضيا ما دامتا في المجلس، وله أن يناكر المملكة خاصة فيما فوق الواحدة. وليس لها في التخيير أن تقضي إلا بالجلال ثم لا نكرة له فيها. وكل حالف على ترك الوطء أكثر من 4 أشهر فهو مول، ولا يقع عليه الطلاق إلا بعد أجل الإله وهو 4
وتخمس بالغضب كما ذكر الله سبحانه وتعالى. وإن نكلت هي وجدت إن كانت حرة محصنة بوضع تقدم من هذا الزوج أو زوج غيره، وإلا جلدت 100 جلدة. وإن نكل الزوج جلد حد القذف 80 ولحق به الولد. وللمرأة أن تفتدي من زوجها بسد صداقها أو أقل أو أكثر إذا لم يكن عن ضرر بها، فإن كان عن ضرر بها رجعت بما أعطت ولزمه الخلع. والخلع طلقة لا رجعة فيها إلا بنكاح جديد برضاها. والملتقط تحت العبد لها الخيار أن تقيم معه أو تفارقه. ومن اشترى زوجته فسخ نكاحه. وطلاق العبد طلقتان وعدة الأمة حرتان وكفارة العبد كالحر بخلاف معاني الحدود والطلاق. وكل ما وصل إلى جوف الرضيع في الحولين من اللبن فإنه يحرم وإن مصة واحدة، ولا يحرم ما أرضع بعد الحولين إلا ما قرب منهما كالشهر ونحوه. وقيل الشهرين ولو فصل قبل الحولين فصالا يستغنى فيه بالطعام لم يحرم ما أرضع بعد ذلك. ويحرم بالوجور والسعور. ومن أرضعت صبيا فبنات تلك المرأة وبنات فحلها ما تقدم أو تأخر إخوة له ولأخيه نكاح بناتها. باب في العدة والنفقة والاستبراء. وعدة الحرة المطلقة 3 أمور: كانت مسلمة أو كتابية، والأمة ومن فيها بقية رق قرآن كان الزوج في جميعهن قرآن كان الزوج في جميعهن حرا أو عبدا. والأقراء هي الأطهار التي بين الدمين، فإن كانت ممن لم تحض أو ممن قد يئست من المحيض ف3 أشهر في الحرة والأمة. وعدة الحرة المستحاضة أو الأمة في الطلاق سنة. وعدة الحامل في وفاة أو طلاق وضع حملها كله كان حرة أو أمة أو كتابية. والمطلقة التي لم يدخل بها لا عدة عليها. وعدة الحرة من الوفاة 4 أشهر و10 كانت صغيرة أو كبيرة دخل بها أو لم يدخل مسلمة كانت أو كتابية. وفي الأمة ومن فيها بقية رق 2 شهران أو 5 ليال ما لم ترتب شهران و5 ليال ما لم ترتب الكبيرة ذات الحيض بتأخيره عن وقته، فتقعد حتى تذهب الريبة. وأما التي لا تحيض لصغر أو كبر وقد بنى بها فلا تنكح في الوفاة إلا بعد 3 أشهر. والإحلال أن لا تقرب المعتدة من الوفاة شيئا من الزينة بحلي أو كحل أو غيره. وتجتنب الصباغ كله إلا الأسود. وتجتنب الطيب كله ولا تختلط بحناء ولا تقرب دهنا مطيبا ولا تنتشط بما يختلط في رأسها. وعلى الأمة والحرة الصغيرة والكبيرة الإحلال. واختلف في الكتابية وليس على المطلقة إحلال. وتجبر الحرة الكتابية على عدة من المسلم في الوفاة والطلاق. وعدة أم الولد لوفاة سيدها حيضة. وكذلك إذا اعتقها فإن قعدت عن الحيض ف3 أشهر. واستبراء الأمة في انتقال الملك حيضة انتقل الملك ببيع أو هبة أو سلب أو غير ذلك. ومن هي في حيازته قد حاضت عنده ثم إنه اشتراها فلا استبراء عليها إن لم تكن تخرج. واستبراء الصغيرة في البيع إن كان المطلق 3 أشهر. واليائسة من المحيض 3 أشهر. والتي لا تطلق فلا استبراء بها. ومن ابتاع حاملا من غيره أو ملكها بغير بيع فلا يقربها ولا يتلذذ منها بشيء حتى تضع. والسكن لكل مطلقة مدخول بها. ولا نفقة إلا للتي طلقت دون 3. وللحامل كانت مطلقة واحدة أو 3. ولا نفقة للمختلعة إلا في الحمل. ولا نفقة للملاعنة وإن كانت حاملة. ولا نفقة لكل معتدة من وفاة. ولا السكن إن كانت الدار للميت أو قد نقض قراءها. ولا تخرج من بيتها بطلاق أو وفاة حتى تتم العدة إلا أن يخرجها رب الدار ولم يقبل من القراء ما يشبه قراء المثل فتخرج وتقيم بالموضع الذي تنتقل إليه حتى تنقضي العدة. والمرأة ترضع ولدها في العصمة إلا أن يكون مثلها لا يرضع. وللمطلقة رضاع ولدها على أبيه ولها أن تأخذ أجرة رضاعها إن شاءت. والحضانة للأم بعد الطلاق إلى احتلام الذكر ونكاح الأنثى ودخول بها. وذلك بعد الأم إن ماتت أو نكحت للجدة ثم
غنية ففي مالها وإن كانت فقيرة ففي مال الزوج. باب في البيوع وما شابه البيوع. وأحل الله البيع وحرم الربا. وكان ربا الجاهلية في الديون إما أن يقضيه وإما أن يربي له فيه. ومن الربا في غير النسيئة بيع الفضة بالفضة يدا بيد متفاضلة. وكذلك الذهب بالذهب ولا يجوز فضة بفضة ولا ذهب بذهب إلا مثل يدا بيد. والفضة بالذهب ربا إلا يدا بيد. والطعام من الحبوب والقطنية وشبهها مما يدخر من قوت أو إدام لا يجوز الجنس منه بجنسه إلا مثلا بمثل يدا بيد. ولا يجوز فيه دخل ولا يجوز طعام بطعام إلى أجل كان من جنسه أو من خلافه كان مما يدخر أو لا يدخر. ولا بأس بالفواكه والبطون وما لا يدخر متفاضلا وإن كان من جنس واحد يدا بيد. ولا يجوز التفاضل في الجنس الواحد فيما يدخر من الفواكه اليابسة وسائر الإدام والطعام والشراب إلا الماء وحده. وما اختلفت أجناسه من ذلك ومن سائر الحبوب والثمار والطعام فلا بأس بالتفاضل فيه يدا بيد. ولا يجوز التفاضل في الجنس الواحد إلا في الخضر والفواكه. والقمح والشعير والسلط كجنس واحد فيما يحب منه ويحب. والزبيب كله صنف والتمر كله صنف. والقطنية في أصناف في البيوع واختلف فيها قول مالك. ولم يختلف قول في الزكاة أنها صنف واحد. ولحوم ذوات الأربع من الأنعام والوحش صنف. ولحوم الطير كله صنف. ولحوم دواب الماء كلها صنف. وما تولد من لحوم الجنس الواحد من شحم فهو كلحمه. وألبان ذلك الصنف وجبنه وسمنه صنف. ومن ابتاع طعاما فلا يجوز بيعه قبل أن يستوفيه إذا كان شراؤه ذلك على وزن أو كيل أو عدد بخلاف الجزاف. وكذلك كل طعام أو إدام أو شراب إلا الماء وحده. وما يكون في الأودية والزراريع التي لا يعتصر منها زيت فلا يدخل ذلك فيما يحكم من بيع الطعام قبل قبضه أو التفاضل في الجنس الواحد منه. ولا بأس ببيع الطعام البر قبل أن يستوفيه. ولا بأس بالشركة والتولية والإطالة للطعام المكيل قبل قبضه. وكل عقد بيع أو إجارة أو كراء بخطر أو ضرر في ثمن أو مثمون أو أجل فلا يجوز. ولا يجوز بيع الضرر ولا بيع شيء مجهول ولا أجل مجهول. ولا يجوز بالبيوع التدليس ولا التدليس ولا الغش ولا الخلافة ولا الخديعة ولا كتمان العيوب ولا خلق دنيء بجيد ولا أن يكتم من أمر سلعته ما إذا ذكره كرهه المبتاع أو كان ذكره أبخس له في الثمن. ومن ابتاع عبدا فوجد به عيبا فله أن يحبسه ولا شيء له أو يرده ويأخذ ثمنه إلا أن يدخله عنده عيب مفسد. فله أن يرجع بقيمة العيب القديم من الثمن أو يرده ويرد ما نقصه العيب عنده. وإن رد عبدا بعيب وقد استغله فله غلته. والبيع على الخيار جائز إذا طلب لذلك أجلا قريبا إلى ما تخلق فيه تلك السلعة أو ما تكون فيه المشورة. ولا يجوز النقد في الخلال ولا في عمدة الثلاث ولا في المواضعة بشرط. والنفقة لذلك والضمان على البائع. وإنما يتواضع للاستبراء الجارية التي للفراش في الأغلب أو التي أقر البائع بوطئها وإن كانت وخشى. ولا تجوز البراءة من الحمل إلا حملا ظاهرا. والبراءة في الرقيق جائزة مما لم يعلم البائع. ولا يفرق بين الأم وولدها في البيع حتى يصغر. وكل بيع فاسد فضمانه من البائع. فإن قبضه المبتاع فضمانه من المبتاع من يوم قبضه. فإن حال سوقه أو تغير في بدنه فعليه قيمته يوم قبضه ولا يرده. وإن كان مما يوزن أو يكال فليرد مثله ولا يفيد الاتباع حوالة الأسواق. ولا يجوز سلف يجر منفعة. ولا يجوز بيع وسلف. وكذلك ما قارن السلف من إجارة أو كراء. والسلف جائز في كل شيء إلا الجوار. وكذلك تراب الفضة. ولا تجوز وضيعة من الدين على تعجيله ولا التأخير به على زيادة به. ولا تعجيل العقد على زيادة به إذا كان من بيع. ولا بأس بتعجيله ذلك بالقرض إذا كانت الزيادة بالصفة. ومن رد على القرض أكثر عددا في مجلس القضاء فقد اختلف في ذلك إذا لم يكن فيه شرط ولا عدد فأجازه أشهب وكرهه ابن القاسم ولم يجز. ومن عليه دنانير أو دراهم من بيع أو قرض مؤجل
بخمسة نقدا أو 10 إلى أجل قد لزمته بأحد الثمنين. ولا يجوز بيع التمر بالرطب ولا الزبيب بالعنب ولا متفاضلا ولا مثل بمثل ولا رطب بيابس من جنسه ولا رطب بيابس من جنسه من سائر الثمار والفواكه أو مما نهي عنه من المزابنة. ولا يباع جزاف بمكيل من صفه ولا جزاف بجزاف من صفه إلا أن يتبين الفرق بينهما إن كان مما يجوز التفاضل في الجنس الواحد منه. ولا بأس ببيع الشيء الغالب على الصفة ولا ينقل فيه بشرط إلا أن يقرب مكانه أو يكون مما يؤمن تغيره من دار أو أرض أو شجر فيجوز النقل فيه. والعملة جائزة في الرقيق إن اشترطت أو كانت جارية بالبلد. فعملة الثلاثة ضمان فيها من البائع من كل شيء وعملة السنة من الجنون والجذام والبرص. ولا بأس بالسلم في العروض والرقيق والحيوان والطعام والإيلاء بصفة معلومة وأجل معلوم. ويعجل رأس المال أو يؤخره إلى مثل يومين أو 3. وإن كان بشرط وأجل السلم أحب إلينا أن يكون 15 يوما أو على أن يقبض ببلد آخر وإن كانت مسافته يومين أو 3. ومن أسلم إلى 3 أيام يقبضه ببلد أسلم فيه فقد أجازه غير واحد من العلماء وكرهه آخرون. ولا يجوز أن يكون رأس المال من جنس ما أسلم فيه ولا يسلم شيء من جنسه أو فيما يقرب منه إلا أن يقرضه شيئا في مثله صفة ومقدارا والنفع للمتسلم. ولا يجوز دين بدين وتأخير رأس المال بشرط إلى محل السلم أو ما بعد من العقدة من ذلك. ولا يجوز فسخ دين في دين وهو أن يكون لك شيء في ذمتك فتفسخه في شيء آخر لا تتعجله. ولا يجوز بيع ما ليس عندك على أن يكون عليك حالا. وإذا بعت سلعة بثمن مؤجل فلا تشتريها بأقل منه نقدا أو إلى أجل دون الأجل الأول ولا بأكثر منه إلى أبعد من أجله. وأما إلى الأجل نفسه فذلك كله جائز وتكون مقاصة. ولا بأس بشراء الجزاف فيما يباع أو يوزن سوى الدنانير والدراهم ما كان مسكوكا. وأما نقاب الذهب والفضة فذلك فيها جائز. ولا يجوز شراء الرقيق والثياب جزافا ولا ما يمكن عدله وبلا مشقة جزافا. ومن باع نخلا فقد أبرت فثمرها للبائع أبرت. ومن باع نخلا قد أبرت فثمرها للبائع إلا أن يشترطه المبتاع. وكذلك غيرها من الثمار والإيبار التذكير. وإيبار الزرع خروجه من الأرض. ومن باع عبدا وله مال فماله للبائع إلا أن يشترطه المبتاع. ولا بأس بالشراء ما في العدل على البرنامج بصفة معلومة. ما في العدل ولا بأس بالشراء ما في العدل على البرنامج بصفة معلومة. ولا يجوز شراء ثوب ولا يشر ولا يوصف أو في ليل حمل ولا يتأملان ولا يعرفان ما فيه. وكذلك الدابة في ليل مظلم. ولا يسوق أحد على سوء أخيه وذلك إذا ركنا وتقاربا لا في أول التساوي. والبيع ينعقد بالكلام وإن لم يفترق المتبايعان. والإشارة جائزة إذا ضرب لها أجل وسمي الثمن ولا يضرب في الجعل أجل في رد آبق أو بعير شارد أو حمل بئر أو بيع ثوب ونحوه. ولا شيء له إلا بتمام العمل. والأجر على البيع إذا تم الأجل ولم يبع وجب له جميع الأجر وإن باع في نصف الأجل فله نصف الإشارة. والكراء كالبيع فيما يحل ويحرم. ومن اكترى دابة بعينها إلى بلد فماتت فسخ الكراء فيما بقي. وكذلك الأجير يموت والدار تنهدم قبل تمام مدة الكراء. ولا بأس بتعليم المتعلم القرآن على الإذاق أو مشارطة الطبيب على الوضوء. ولا ينتقض الكراء بموت الراكب أو الساكن ولا بموت من رعايته وليأتي بمثلها. ومن اكترى كراء مظلوما فماتت الدابة فليأتي بغيرها. وإن مات الراكب لم ينفسخ الكراء وليكتر مكانه غيره. ومن اكترى ما عمدا أو غيره فلا ضمان عليه في هلاكه بيده وهو مصدق إلا أن يتبين كذبه.
باب في الوصايا والمدبر والمكاتب والمعتق وأم الولد والولاء. ويحق على من له ما يوصي فيه أن يعد وصيته ولا وصية لوارث، والوصايا خارجة من الثلث ويرد ما زاد عليه إلا أن يجيزه الورثة. والعتق بعينه مبدأ عليها، والمدبر في الصحة مبدأ على ما في الماضي من عتق وغيره، وعلى ما فرط فيه من الزكاة فأوصى به، فإن ذلك في ثلثه مبدأ على الوصايا، ومدبر الصحة مبدأ عليه. وإذا ضاق الثلث تحاص أهل الوصايا التي لا تبدئة فيها، وللرجل الرجوع عن وصيته من عتق وغيره، والتدبير أن يقول الرجل لعبده أنت مدبر أو أنت حر عن دبر مني، ثم لا يجوز له بيعه وله خدمته وله انتزاع ماله ما لم يمرض وله وضعها إن كانت أمه، ولا يقر المعتقد إلى أجل ولا يبيعها وله أن يستخدمها وله أن ينتزع مالها ما لم يقل الأجل. وإذا مات فالمدبر من ثلثه والمعتق إلى أجل رأس ماله، والمكاتب عبد ما بقي عليه شيء، والكتابة جائزة على ما رضيه العبد، والسيف من المال منجما قلت النجوم أو كثرت، فإن عجز رجع رقيقا وحل له ما أخذه منه ولا يعجزه إلا السلطان بعد التلوم إذا امتنع من التعجيز. وكل ذات رحم فولدها بمنزلتها من مكاتبة أو مدبرة أو معتقة إلى أجل أو مرهونة، وولد أم الولد لغير السيد بمنزلتها، ومال العبد له إلا أن ينتزعه السيد، فإن اعتقه وكاتبه ولم يستثني ماله فليس له أن ينتزعه، وليس له ضرر مكاتبته. وما حدث للمكاتب والمكاتبة من ولد دخل معهما بالكتابة وعتق بعتقهما. وتجوز كتابة جماعة ولا يعتقون إلا بأداء الجميع، وليس للمكاتب عتق ولا إتلاف ماله حتى يعتق، ولا يتزوج ولا يسافر السفر البعيد بغير سيده. وإذا مات ولد قام مقامه وودى من ماله ما بقي عليه حال، وورث من معه من ولده ما بقي، وإن لم يكن في المال وفاء، فإن ولدهم يسعون فيه ويؤدون نجوما إن كانوا كبارا وإن كانوا صغارا، وليس في المال قدر النجوم إلى بلوغهم السعي ربه، وإن لم يكن له ولد معه في كتابته ورثه سيده. ومن أولد أمة فله أن يستمتع منها في حياته، وتعتق من رأس ماله بعد مماته، ولا يجوز بيعها ولا له عليها خدمة ولا غلة وله ذلك في ولدها من غيره، وهو بمنزلة أمه في العتق يعتق بعتقها. وكل ما أسقطته مما يعلم أنه ولد فهي به أم ولد. ولا ينفعه العزل إذا أنكر ولدها وأقر بالوضع، فإن ادعى استبراء لم يقع بعده لم يلحق به ما جاء من ولد. ولا يجوز عتق من أحاط الدين بماله، ومن أعتق بعض عبده استتم عليه وإن كان لغيره معه فيه شركة قوم عليه نصيب شريكه بقيمته يوم يقام عليه، وعتق فإن لم يوجد مال بقي سهم الشريك رقيقا. ومن مثل بعبده مثلة بينة بالقطع جارحة ونحوه عتق عليه. ومن ملك أبويه أو أحدا من ولده أو ولد بناته أو جده أو جدته أو أخاه لأم أو لأب أو لهما جميعا عتق عليه. ومن أعتق حاملا كان جنينها حرا معها، ولا يعتق في الرقاب الواشدة من فيه مغنى من عتق بتدبير أو كتابة أو غيرهما، ولا أعمى من فيه معنى من عتق بتدبير أو كتابة أو غيرهما، ولا أعمى ولا أقطع اليد وشبهه ولا من على غير الإسلام. ولا يجوز عتق الصبي ولا المولى عليه ولا الولاء لمن أعتق، ولا يجوز بيعه ولا هبته. ومن أعتق عبدا عن رجل فالولاء للرجل، ولا يكون الولاء لمن أسلم على يديه وهو للمسلمين. وولاء ما أعتقت المرأة لها، وولاء من يجر من ولد أو عبد أعتقه، ولا ترث ما أعتق غيرها من أب أو ابن أو زوج أو غيره. وميراث السائلة لجماعة المسلمين، والولاء من أقعد من عصبة الميت الأول، فإن ترك ابنين فورثا ولا ولاء، فإن ترك ابنين فورثا ولاء أولا لأبيهما، ثم مات أحدهما وترك بنين رجع الولاء إلى أخيه دون بنيه.
الثلاثة. باب الشفاعة والهبة والصدقة والحبس والرهن والعافية والمرجعة واللقطة والقصد. وإنما الشفاعة في المشاع ولا شفعة فيما قد قسم ولا رجال ولا في طريق ولا عرصة دار قد قسمت بيوتها ولا في بحر نخل أو بئر إذا قسمت النخل أو الأرض ولا شفعة إلا في الأرض وما يتصل بها من البناء والشجر ولا شفعة للحاضر بعد السنة والغائب على شفعته وإن طالت غيبته وعملة الشفيع على المشتري ويوقف الشفيع فإما أخذ أو ترك ولا تهب الشفعة ولا تباع وتقسم بين الشركاء بقدر الأنصباء ولا تتم هبة ولا صدقة ولا حبس إلا بحيازة فإن مات قبل أن تحاز عنه فهي ميراث إلا أن يكون ذلك في المرض فذلك نافذ من الثلث إن كان لغير وارث. والهبة لصلة الرحم أو لفقير كالصدقة لا رجوع فيها ومن تصدق على ولده فلا رجوع له وله أن يعتصر ما وهب لولده الصغير أو الكبير ما لم ينكح لذلك أو يحدث في الهبة حدثا. والأم تعتصر ما دام الأب حيا فإذا مات لم تعتصر ولا يعتصر من يتيم واليتم من قبل الأب وما وهبه لابنه الصغير فحيازته له جائزة إذا لم يسكن ذلك أو يلبسه إن كان ثوبا وإنما يجوز له ما يعرف بعينه. وأما الكبير فلا تجوز حيازته له ولا يرجع الرجل في صدقته ولا ترجع إليه إلا بالميراث. ولا بأس أن يشرب من اللبن ما تصدق به ولا يشتري ما تصدق به. والموهوب للعوض إما أثاب القيمة أو رد الهبة فإن فاتت فعليه قيمتها وذلك إذا كان يرى أنه أراد الثواب من الموهوب له ويكره أن يهب لبعض ولده ماله كله. وأما الشيء منه فذلك سائر ولا بأس أن يتصدق على الفقراء بماله كله لله. ومن وهب هبة فلم يحرزها الموهوب له حتى بلغ الواهب أو أفلس فليس له حينئذ قربها ولو مات الموهوب له كان لورثته القيام فيها على الواهب الصحيح. ومن حبس دارا فهي على ما جعلها عليه إن حيزت قبل موته ولو كانت حبسا على ولده الصغير حازت حيازته له إلى أن يبلغ وليكرها له ولا يسكنها فإن لم يدع سكناها حتى مات بطلت. وإن اضطر من حبست عليه رجعت حبسا على أقرب الناس من محبس يوم المرجع. ومن أعمر رجلا حياته دارا رجعت بعد موت الساكن بفعل ربها وكذلك إن أعمر عقبه فانقرضوا بخلاف الحبس. فإن مات المعمر يومئذ كانت لورثته يوم موته ملكا. ومن مات من أهل الحبس فنصيبه على من بقي ويؤثر في الحبس أهل الحاجة والغلة. ومن سكن فلا يخرج لغيره إلا أن يكون في أصل الحبس شرط فيقضي ولا يباع الحبس وإن خرب ويباع الفرس الحبس يقلب ويجعل ثمنه في مثله أو يعام به فيه. واختلف في المعاوضة بالربع الخرب غير خرب. والظهر جائز ولا يتم إلا بالحيازة ولا تنفع الشهادة بحيازته إلا بمعاينة البينة. وضمان الرهن في المرتهن فيما يغاب عليه ولا يقبل ما لا يغاب عليه. وثمرة النخل الرهن للراهن. وكذلك غلة الدور والولد الرهن مع الأمة الرهن تليه بعد الرهن. ولا يكون مال العبد رهنا إلا بشرط وما هلك بيد أبيه فهو من الراهن. والعارية مؤداة يضمن ما يغاب عليه
باب الأقضية شيء من هذا المعنى؟ حسبك. إلى هنا انتهى المجلس الثاني.